ورمضان. احا احا احا، خاطر واضحه، عاود لك 7000 مرة اللي انت تمشي بالعاطفه، تحب تستغل العاطفة نتاع العباد، وعطاك ال métaphore نتاع شوشع، خاطر شوشع العباد تمشي معاه بالعاطفه. bro، انا الاول مازلت ما نعرفوش شوشع، اول ما ريته ما حبيتش نضحك خاطر مشيت معاه بالعاطفه. c'est logique، c'est normal. تحياتي لمياتي وتحية للناس اللي عندها ثقة في المنتوج، واحلى شباب يتفرجوا فينا في الكيك، واحلى شباب يتفرجوا فينا في اليوتيوب. ان شاء الله اليوم حسب طلبات المتابعين وحسب طلب حبيبنا ايتاشي باش نرياكتيو على ال track اللي هبطوا السيد بسيكوام في وقت السحور، فهمتني ولا؟ اسمه بسيكوام هيمورودو، هذيك هي، هذيك هي. الحاصل من غير ما نطول عليكم، principe هذه الاجابة لل track اللي هبطوا، عرفتش نقراها by the way، اللي هبطوا انيس. so من غير ما نطول عليكم، let's go direct، ندخلوا في ال reaction. واحلى شباب اللي باقيين موجودين، يا ودي اقسم لك بالله كانوا منوريني اصلا، يا ودي حشمتوني حشمتوني. برا let's go صاحبي. opération باش ينحي العذر. الا الا نها اها، لا لحظة، خلينا نشوفوا تراه دقيقة بركة. استئصال الباسر، حلو باش تحل الباسر. استغفر الله. هذيك هي كانت ال reaction. جي جي داب بسيكو. يلا let's go، bye bye. The fuck man. تعرفون ما هو الذي استوقفني؟ هذا الجهل بالبديهيات ليس غريبا عليهم. الذي استوقفني هو تعليقات متابعيه على قناتي في حلقة الماضية. أمر عجيب، أقسم بالله يتابعونه عصبية. الرجل لم يجب عن أي سؤال من أسئلتي، لم يعلق على إشكالية واحدة. الرجل فقط ينشر أكاذيب لا أكثر، لم يفعل ولن يفعل. هو ماكينة نشر أكاذيب، موظف، ومع ذلك متابعوه يدافعون عنه. نفس عقلية أتباع مسيلمة الكذاب. كذاب ربيعة أحب إلينا من صادق مضر. دخل الله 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 الله. شكون قال لي يزي من الضحك واسمع هذايا؟ يدي شبيك يا صاحبي؟ ندبرمو نعملو sérieux. شبيك يا حبيبي؟ خلينا نرياكتيو. باش رياكتي على ذوقكم انتم ولا غاية لا تدرك. على مسيلمة الكذاب أحد أتباعه فقال له: أشهد أنك كاذب ومحمد صادق، اخلع الباب، لكن كذاب ربيعة أحب إلينا من صادق مضر. عصبية جاهلية، والله لن تنفعكم إلا أعمالكم. أنتم مكلفون، أنتم في هذا العالم لستم هملا، لا تهتموا لا بي ولا به، اعتبروا أن كلانا جاهل، ابحثوا عن الحق للحق وليس انتصارا لشخص ولا نكاية. يا سيدي جا قالها قبل يا ولدي، تو في وقت الباطل خويا، تو الصادق كذاب والكذاب صادق، والجاهل صاحب علم في عيون الناس، وصاحب العلم جاهل عند في عيون الناس، وبرشا ألم bro. الموازين تقلبت من في آخر. ديما نطلبوا حاجة برك، اللهم الثبات وكهو. الحق للحق وليس انتصارا لشخص ولا نكاية في آخر. وصلنا الوقت كل شيء فيه ولا مقلوب، العين تشوف ما تعمت القلوب. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله bro، سبحان الله. ما قلناهاش هذه، ما قلناهاش bro. جينا في عصر الناس تتفاخر بالذنوب، تخسر حسنات تربح like على اليوتيوب. الشعب كالعبيد على امره مغلوب، كل شيء بالكتف والمادة اللي تغطي العيوب. اللي باش تعيشوا على جبينك راهو مكتوب، عمرك كيما كعبة ال glaçons كل يوم. شكون يتفكرها وقت اللي حكيت لكم على الدين الجديد اللي هبط، اللي هو ديانة الفلوس؟ معناها c'est bon، باش تكون في الدين هذا لازم تلغي المبادئ اللي تربيت عليها والأسس والأخلاق والجذر متاعك والأصل متاعك، وتكون اللي يجي تحت اللي يجي، تعمل اللي يجي باش تولي اللي يجي في عيون اللي يجي، والعباد الكل تولي تحبك، تولي influenceur، تولي عندك، و influenceur معناها الراي متاعك مسموع عند الناس، معناها الناس ماخذتك كقدوة، فهمتني ولا؟ واللي قتل لي انت باش تكون صانع محتوى ولا influenceur، و I'm sorry باش نحكي برشا، و I'm not farming، I'm just being honest. معناها في النقطة هذه لو طون يكون عندك عباد تسمعك وتحترم الراي نتاعك، راهي مسؤولية اكثر من اللي هي شهره. تعرف متى مسؤولية اكثر من اللي هي شهره؟ معناها كل كلمة لازم تخرجها من البوز نتاعك، لازم تكون وازنها بالبيهي، فهمت يا غالي؟ هيك هذيك هاي، واخلع على ولا bro. يذوب. في بالنا حرار والكلنا عايشين في cage. فما كان الموت حقيقة والباقي ميغاج. حياتك المونجالة كل ثانية apprentissage. في دنيا مسرحية ما سيئة الإخراج. صار لنا lavage de cerveau من ال système. بناو الواقع على عروس من الأوهام. كل جواب تلقاه عبارة نقطة استفهام. الراب يعرف اللي الواقع ما يبدلو الكلام. كل سطر كالإعدام ينقص من العمر. عندي قلب ميت عايش بيه في الدنيا اللي تغر. ديما ندور مع العديان مادام الصحبة تضر. ولا انت أكثر من الشيطان على البشر تكر. توا الواقع ولا مر consommer باش يحلى. وملك الموت يطل عليك في وسط الرحلة. ما يفيدك تمثيل وقت يجيك ال générique. في حفرة تحت الأرض كان فعلك اللي ينجيك. فما plan stratégique خادمو إبليس. زيف كل شيء في الدنيا قلب المقاييس. رخيص ولا غالي. وبالله فيما يخص البار هذايا نعطيكم مثلا، هذه تنجموا تلقوها حتى في اليوتيوب. فما صناع محتوى في اليوتيوب حكاو فيها نقطة البرشا هذه. اعملوا طلة على حملة فرسان الصليب. حملة فرسان الصليب، ما همش الكريستيان، فرسان الصليب. خادمو ابليس. قصة ياسر محلاها. زيف كل شيء في الدنيا قلب المقاييس. رخيص ولا غالي والغالي ولا رخيص. نحي البرهان والمنطق حط في بلاصتو الاحاسيس. حتى وصلنا للتقديس افكار وولايات. ماناش عارفين اللي هذه من اكبر المهلكات. اوطاننا اللي فرقتنا في بلاصتي وحدنا الدين. هذاك علاش نتفرجوا وقت اللي اغتصبوا فلسطين. مشى مع صلاح الدين النيف وتدفن. موتة تمشي على الارض والاحياء في الكفن. اخترت الفن باش نجاهد بيه ونحارب. حتى جدي حلف من الاضغاط تاع العقارب. مشيت في ثنية انا حافيان كلها شوك. اللي عطيتهم ثقة هما الناس اللي غشوك يخونوك. العباد اللي عطيتهم الامان. القلوب مريضة والغدرة ولا تدمان. وما يبان الحق الا ما تهدم الباطل. ماهوش كرتوش توا الافكار اللي تتقاتل. تحب تسربي علم العقل اللي بالجهل زاطل. زرقوا له السم ولا عاد تفكير عاطل. والنتيجة غرقونا في بحر دم. هذاك السبب اللي خلاني نشد القلم. قلبي ما فيهوش فرحة ديما يترجم في الألم. بالله لحظة خلينا نرجع نركز في ال partie هذه. اخترت الفن باش نجاهد بيه ونحارب. حتى جدي حلف من الاضغاط تاع العقارب. مشيت في ثنية انا حافيان كلها شوك. اللي عطيتهم ثقة هما الناس اللي غشوك يخونوك. و fact fact. العباد اللي عطيتهم الامان. القلوب مريضة والغدرة ولا تدمان. وما يبان الحق الا ما تهدم الباطل. ماهوش كرتوش توا الافكار اللي تتقاتل. تحب تسربي علم العقل اللي بالجهل زاطل. زرقوا له السم ولا عاد تفكير عاطل. والنتيجة غرقونا في بحر دم. هذاك السبب اللي خلاني نشد القلم. قلبي ما فيهوش فرحة ديما يترجم في الألم. بالله لحظة خلينا نعطيها لكم صحيحة. نحب نعطيها لكم صحيحة. باهي وين هي هذه الجملة بال anglais؟ اما هاي هذه في المرجع الديني متاعنا نحنا. وين هي طلعت لي تو because جيت على البار هذايا وكا. به قال ربي فانظرني إلى يوم يبعثون. يعني شفتوا الفتن والجهل والشيء اللي باقي نعيشوا فيه هذا الكل هي خدمة ذاك السيد، فهمتوا شيء؟ هذاك السبب اللي والله نضحك على البشر اللي يكون عنده قوة شخصية مبنية على التفاهات bro bullshit. عندي برشا فلوس نسوق في X5 و BM X5 وطلع شنيا الخراوي اللي عنده تكبر غرور جهل معصية مجاهرة بالمعاصي كل. ولا عاد تفكير عاطل. والنتيجة غرقونا في بحر دم. هذاك السبب اللي خلاني نشد القلم. قلبي ما فيهوش فرحة ديما يترجم في الألم. وصلوا يقولوا رابك فاشل وانتي تكتب في الحكم. وقت نحارب في الهرم ونديشفري les codes. اللي يسبوا فيا تو وقتها كانوا spermatozoïdes. كل مرة épisode في مسلسل طويل. واخر saison بدات بعد titre تشيرنوبيل. titre في زوك الليل والسماء معبية غيوم. عمري ما حبيت الضو اما مستحق نجوم. كلمات معبية وانا في الفراغ نعوم. وجيعة في العروق دمي يغلي تقول مسموم. قلبي نجح mention وقت اللي يكتب الاحبار. دنيا ورقة امتحان ومخي خاسر الاختبار. قلبي يقول لي ما تجاوبش على ال clash. مخي خلي cicatrice في carrière ك ما تبراش. والحاجة دي ما تتراش بالعين يشوفها القلب. هذاك علاش بسيكو في الراب jamais يخسر حرب. عندي في بالكم انه باقي يعطي فيه في facts اكثر من اللي هو باقي يكلاشي فيه، يعطي فيه في حقائق اكثر من اللي هو يكلاشي فيه ذو. الحاجة دي ما تتراش بالعين يشوفها القلب. هذاك علاش بسيكو في الراب jamais يخسر حرب. عندي جلد يحمل ضرب وانتي ما تحمل attaque. راهو محكوم بالاعدام اللي هبط لي diss track. فهمت الدنيا والدنيا ما تتفهم. قداش من واحد حب يعلي لين تردم. عندي بدن ميت ما يفيد فيه السم. عندي والله خلاصة الدنيا سهلة على الاخر الولاد، حلالك بين وحرامك بين، وانت من المخيرين. معناها امشي في الحرام وحلل كيما تحب، ولا امشي في الحلال وحلل كيما تحب، فهمتني ولا؟ وركح امورك كيما تحب انت زاد. قداش من واحد حب يعلي لين تردم. عندي بدن ميت ما يفيد فيه السم. عندي قلبي سامح اما مخي ينتقم. كان لقيتني نجاوب على ال clash راهو ملفوز. فما قضايا تحكي عليها اهم من ال views. في الراب ال final boss كلها تحب عليا تفوز. الدنيا تضحك نجاوب في كراكوز. سامحوني كان عرش الراب عملت له احتكار. ما ندفعش على روحي قلبي دافع على الافكار. وبكل احتقار نجاوب l'adversaire. نكره في ال beef كلاشي ما عنده carrière. لمجه بالمعجون ملوخية بال gaufrette. بالله فما حاجة اخرى نحب نزيد نجبدها في الاطار هذايا. من اللي بدا ال beef لتو للحظة هذه، في بالكم انه فما 30 40، ثم قلت انا خان 30 40، فما قرابة 60% من معلومات ماشية لل public. معناها باقي يفسر فيك، باقي يفهم فيك في حوايج، باقي يعطي فيك des métaphores موجودة في التاريخ نتاعك انت، باقي يرجع فيك للاصل نتاعك، باقي يقول لك علاش باقي نخدم في الموسيقى، باقي يفهم فيك علاش دخلت فيه ال beef هذايا، فهمتني ولا؟ معناها ثم حوايج beyond the beef اصلا، عبارة solo tracks، عبارة بسيكو شد هبط تشيرنوبيل 2 ولا تشيرنوبيل 3 ولا مش عارف عليه، وباقي يحكي لل public direct، يخاطب فيك انت direct. معناها تجاوزوا السيد هذا كيما كان يعمل توا في ال4 دقائق الاولانيين. ما ندفعش على روحي قلبي. استعملوا هو، تعرف شنو واش عمل؟ استعملوا هو كمثال باش ضرب به المثل نتاعو وعطاك به ال référence نتاعو bro. دافع على الافكار وبكل مسيلمة. كل احتقار نجاوب l'adversaire. نكره في ال beef كلاشي ما عنده carrière. لمجه بالمعجون ملوخية بال gaufrette. يعطيك الصحة صاحبي ملا بارولات عبد. Punchline وات bro، punchline وات بعد punchline وات. لمجه بالمعجون ملوخية بال gaufrette. يعطيك الصحة صاحبي ملا بارولات. عبد الحليم حافظ اللي بنى الاهرامات. ابهرت زبوبنا بقوة المعلومات. انا فرس النهر وانتي ترونتينات. من لم يطف ترونتينات. تفكرت لقطة بيكس باني bro، والله ما نسامحك عليها. بيكس باني، شكون بيكس باني يا؟ استغفر الله يا رب. بقوة المعلومات. انا فرس النهر وانتي ترونتينات. ملا métaphores وملا تشبيهات. والنتيجة نتاع ال beef تلقاها في الكومنتات. ما تحكي حتى موضوع اقفل الهدرة الراب مات. 28 دقيقة clash شاطرو فوكالات. انتي جمعية نايكا score فرحت كي ماركات. تلملو carrière الكل راهو ما يجيش عندي ماركات. يخدم في مارساي واخر الشهر يخدم. يا ودي يا علي يا علي يا علي عايش خويا، يا علي عايش خويا، افهمني افهمني خويا العزيز. اسمه باجز باني، باجز باني، باجز باني اللي هو الكرتون، بعمره ما كان بيكس باني bro. بيكس راهو حاجة شهر شراب. Do you understand me? Do you feel me? هل تفهمني أخي العزيز؟ يعني حتى كي يبدا يقصدني بها أنا ما يقولهاش بيكس باني bro. حتى باجز ما تتقراش هكاكا bro. حشرات الملك يا علي راهو قال بيكس باني. يا علي رانا ضربنا عليها ساعة في ال live، كتبت مشيت أصلا كتبتها بجميع الصياغات في الجوجل، قال لي انت فيش تحكي يا علي؟ معناها امتى تحب تقول لي bugs، bugs اللي هي الحشرات، ولا bug في error، bug في ال système، تتقرا بيكس؟ انطقها بيكس اخونا انطقها بيكس، تبالله سقها بيكس نتجاوزوه. شنو هي التورتينات؟ شنو هي التورتينات؟ تورتينات هذه باز حاجة اخرى تتكتب نقل tortue اللي هي tortue c'est tortue، tortue اللي هي سلحفات، مختصر كلمة سلحفات، ونات لابسه lunettes معناها تورتينات. والله لا عندي الصبر باش نرجع. فرحت كي ماركات تلملو carrière الكل راهو ما يجيش عندي ماركات. يخدم في مارساي واخر الشهر يخلص كروكات. ناس ترياك تعطيها تربح الجمات. تسمع titre تفهم. جمعية نايكا score فرحت كي ماركات. تلملو carrière الكل راهو ما يجيش عندي ماركات. يخدم في مارساي واخر الشهر يخلص كروكات. ناس ترياك تعطيها تربح الجمات. تسمع titre. يستغفر الله يا رب يا ربي يا الاولاد، بجاه ربي بجاه ربي رمضان وعواشر، بجاه ربي ثم بجاه ربي امشي وارجعوا لل track نتاعو اللي هبطوا الاخراني، والكلمة هذه اسمعوه كيفاش قالها. قصد بها باكس باني، بيكس باني، بوكس بونيس، xBet خويا Forza كيف انطقها باسباني، انطقها باسباني bro، انطقها باسباني. ريشه من عند سونيك. بالله خل سايبوني رايض، سايبوني رايض بجاه ربي. كي حاجة تبدا خراوي غالطه ومنطوقه خراوي غالطه، من بعد كاتبها بالله، هو كاتبها لي في ال lyrics Bugs Bunny وقراها لي بيكس باني، ايش معناها man؟ يا هو كاتب ومش مراجع man. عليه هكا bro، عليه هكا بجاه ربي، عليه هكا bro. فيك على استغفر الله يا رب. Thank you شباب for the follow. لو ما يجيش عندي ماكات، يخدم في مارساي واخر الشهر يخلص كروكات. ناس ترياك تعطيها تربح الجامات، تسمع titre تفهم في كل شيء كان الكلمات. بزوز وجوه وطحين تقمص الشخصيات، رفع الستار المسرحية وفات نكلا. ايش بيه ال live؟ ايش فما؟ ايش قلتوا لي في ال live؟ 54، احا احا احا، 230. لا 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 لا، اوي هوي اوي هوي، احساس غريب اني نكون مشهور الولاد. بديت نحشم، بديت نحشم. لازمني توا نبدا نكذب عليكم، لازمني نبدا نكذب عليكم تو. Thank you for the follow. اوي اوي اوي، تفرج في 235، ياسر bro، ياسر ياسر والله. عاد قلت لكم بيكس باني صحيحة، صحيت، اقوى métaphore bro، اقوى métaphore man، فهمتوني؟ استغفر الله يا ربي. Thank you، thank you for the follows الاولاد، thank you. خلنا كلاشي في rappeur، ال micro في بالو sucette. ها نمشيو نميوتيو البوتريكس، نمشيو نميوتيو البوتريكس. مشهور الولاد، اش تحكيو معايا؟ C'est bon، كلمتي راهي هي. استغفر الله يا رب. بالله اعمل لنا analyse باهيه وفسر بها للناس باش يفهموا، خليها تهبط في اليوتيوب، خلي الناس الكل تفهم. عيوني خويا ايتاشي، عيوني عيوني عيوني. بالرغم اني لا ادعي العلم، معناها نفهم اللي قدرت نفهمه واللي ما فهمتوش تو نفهم. تو ما نقول لكم راني ما فهمتوش، نبقى ساكت باش نقصها في المونتاج هذه من بعد. تسكت juste، خليه يختم هذا. يا بوتريكس امان بالله حل لنا البكس باني نتاع ال notification please، خلينا ميوتيو notification. وما حابش يحل، مش مشكل. نهار باش يعمل compte تربح الجامات، تسمع titre تفهم في كل شيء كان الكلمات. بزوز وجوه وطحين تقمص الشخصيات، رفع الستار المسرحية وفات. بزوج وزوه وطحين تقمص شخصي، OK. بزوز وجوه وطحين تقمص الشخصيات، رفع الستار المسرحية وفات. نكلاشي في rappeur، ال micro في بالو sucette. نهار باش يعمل concert في بوسات، عنده مستوى ان يكمل مأساة. بقدر يربح زبي حد في الراب من عاد الكاسات. هذه سياسة الكيل بالمكيالين، في كل titre بالقماع للبهايم نبدا مبين. هو عادي يكلاشي لي رياكتيو، كي نعملها انا الكلهم ينوضوا يبكيو وانا سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بالرغم اللي ما بكيتش، بالرغم اللي ما بكيتش الاولاد، معناها كي كلاشاني تقبلت الامر بكل صدر رحب، وخسرت 314 subscriber على الفيديو اللي هبطته هذاك، في بالكم ولا؟ خسرت 314 بشر كانوا يتفرجوا فيا خاطرني تقبلت النقد وتقبلت تفدليكا وهبطت ال réaction هذيا. ونهي دي من عند ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚੀਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ। عندي 5 سنين نعمل réaction، اكثر فيديو وصل dislike في حياتي bro، اكثر فيديو. علاش؟ خاطرني تقبلت، اما كي ما تقبلتش وقتها نولي نعمل في ال ايه. ربي، والله لا غاضوني 315 اللي خسرتهم، اقسم لك بالله. والله أوه. رمضان كريم، رمضان كريم. هذوك الخويا نمشي ناخذ بهم فوشيك، هذوك الصابه هذيك نمشي ناخذ بها باكو فوشيك، نبدا نطرشك. عندي طفولة متاخره. نعمل titre طويل تولي القوة مش في الطول، هو يعمل titre بالله تصفيق الناس الكل خونا يتاشي على الصاب، تصفيق الناس الكل خونا يتاشي على الصاب. Thank you. طويل تولي هذه مش normal. نهبط titre قصير تقولوا ما لقى ما يقول، هو يهبط titre قصير هذه تولي انتصار. بالرسمي راهو الم، راهو الم، راهو الم. بالله اكثر حاجة سمعتها تو بسيكوام هبط ثلاثة تراكات، وراني مش ندافع على بسيكوام، راني بشر متبع ال beef. لا مدافع على بسيكوام، ماكش باش تفهم خاطر بالله سامحني 28 دقيقة و28 دقيقة و25 دقيقة ما فهمتش بها العباد باش نجي نفهمك في جملة، معناها ندافع على بسيكوام. باهيش متفاهمين هاكا؟ c'est bon، خذوها هذه عملوا لها كليب. 28 دقيقة قالوا تكرار ويعاود في الكلمات وقت اللي ما فماش حتى تكرار، حتى il suffit تعاودت كلمة مرة أخرى في سياق مختلف تماما، كما في التونسي باهي باهي باهي، كلمة باهي عندها برشا معاني، ماكلة باهية باهية، الطفلة ذيك باهية باهية، عجبك، هاي نمشوا القهوة باهي، تختلف. قال لك لا تكرار، متفاهمين فيها النقطة هذه. هبط أقصر track، هبط track فيه كلمة، ما عندوش bagage، ما عرفش كيفاش يجاوب، ما عندوش كيفاش يكتب. يا ولدي يعطي فيك في أمثلة، لا غلط، فهمتني ولا ما يجيش، مش صحيح. يا ولدي برا امشي ارجع على المذهب البخاري، برا امشي ارجع على المذهب هذاك ما دام الشهيد عنده، لا غلط، ما فماش منه الحديث. هي شنو هو الموجود منه؟ بيكس باني صحيح، بيكس باني صحيح، قصد بها باجز باني. القنفود عنده ريش ولا عنده شوك؟ لا عنده ريش خونا. يا ولدي راهو في جوجل قال عندك شوك، لا عنده ريش. لا معناها ماذا تتوقع انت عزيزي المشاهد من niveau كيما هكا bro؟ est-ce que الحوار ولغة العقل باش توصل تفهم العبد في الشيء؟ مش باش توصل تفهم. شنو لازمك تعمل؟ عندك حل، يا اما تبعث الخرا يدز دوره ويجي، فهمتني ولا؟ والا خويا طفي الضوء، واحدة مزوز. انا التجأت اني ما نهبطش ال réaction اصلا من الاخر bro، مش باش نبقى نكسر في راسي ياسر اعصابي. عندي مكسبي بعض العصيبوات نفرع بهم في الحياة الشخصية نتاعي وفي ال carrière نتاعي خويا العزيز، مش باش نجينا نحطهم فاهم في فلان وفلتان، راهو يا فلان يجي كذا ويجي كذا. حبيت تتفرج فيا على عيني وراسي، ما حبيتش على عيني وراسي، فهمتني ولا؟ مش ضاربك على يديك باش تتفرج في réaction. مش و by the way حاجة اخرى لاختلاف الاراء، بعض الناس برشا عباد تعمل réaction، معناها كي لقيتني انا مخالف تلقى واحد اخر مساند، افهمت شي خويا العزيز؟ اما ما تغلطش، المغالطة هذه المشكله. وقتها منين جانا حبيبنا يذكره بالخير، هبط عليا story كامله، عمل لي عليا reel في الانستغرام، قال لي راني بديت هنا ال beef وهو اللي بداه ال beef، قال لك حبيت ندز مع صاحبي باش ندخلوا في ال beef وباش يعمل كذا وكذا وكذا وقاري مسرح باش نحله لكم الفيديو. علاش نبقى نكسر في راسي انا؟ يا هو خويا الفيديو، لحظة برك. التجأت اني ما نجاوبوش خاطر زايد الحديث، like literally زايد الحديث. هاي يا خونا، لا علينا به، نمشيو لهنا اخونا. وين هو الفيديو؟ شو اسمه هو لوزي، من بعد يطلع لي في المونتاج ونبقى نمنتج فيه، مش لازم. هي حاصل. انا نكتب métaphore يقولوا كلامه ضعيف، l'équivalence matière énergie جاتهم غريبه، هو يركب كلام فارغ معبي تزييف، بارولات بلا معنى يقولوا قوة كتيبه، معلوماته غالطه يقولوا عليه ديكارت، انا نجيب معلومات صحيحه يقولوا عليا غلط، هو يعاود في الكلام هذه ما توليش تكرار، انا حتى ما نعاودش يقولوا يعاود في اللي بار. انت عادي تقول الكلام البذيء، نعملها انا نولي اكثر واحد مسيء، هذه هي حلال عليكم اما حرام علينا، شمبانزي يبكي وتقول عليهم في دفينا. لا لا مش هذه، لا هذه اللي نحبه ولا نتيجي فريقو، ما نحبوش وما نتيجيش فريقو. انا عيد نكتب من راسي الكلمات، هو عادي يكتب ويكوبي من الانترنت، انا نطق صحيح يقولوا غلط 100%، هو ينطق غلط يقولوا mal articulation، لا ما تحيرش نفهمك. mal articulation صاحبي، وانا هو علي اللي كتبها لي بكري في ال chat، mal articulation خويا العزيز، mal articulation والله articulation بكسبانيه، والله بكسبانيه بيدو زاده. كل phénomène كيما العادة انا نحكي لك كان بالحجة والبرهان، العاطفة الحس المخ. Amazing reaction bro. Yes, do you understand me? Cause I don't understand انجليزي bro. اكثر من la drogue، هذا phénomène اسمه underdog، يعني كان فما fight صارت بين اثنين، معظم الناس تشجع الطرف الضعيف، العاطفة ديما تغطي الحقيقة على العين، هذا phénomène عادي راه نشوفوه في beef، ناس تضحك يحبوا يربحوا بالغورة، ناس تكفر بالقرآن كان نقرا منه انا سورة، كل شيء. ناس تكفر بالقرآن كان نقرا منه انا سورة، خاطر التكذيب اللي كان يحكي عليه بكري bro. Okay, it makes sense, it makes sense. ديما تغطي الحقيقة على العين، هذا phénomène عادي راه نشوفوه في beef، ناس تضحك يحبوا يربحوا بالغورة، ناس تكفر بالقرآن كان نقرا منه انا سورة، كل شيء باين توا ما فماش عذر، كذبوا ربيعة خير من صديقي مضر، قلبك حل بدا بالخبث من البداية، زرع الفتنة يجبد في نفس الولاية، هانا شفنا الملة. باين توا ما فماشي عذر. كذبوا ربيعة خير من صديقي مضر. قلبك حل بدا بالخبث من البداية، زرع الفتنة يجبد في نفس الولاية. هانا شفنا الملة اللي منيكة اللي وراك، القلب بتاعو أكحل من يهود باراك. يا رخيص معروف أكثر منك في عنا. والله شوف، فيما يخص النقطة هذه، خاطر حب يصير تحويل وجهة لل beef من الأول، حب يصير تحويل وجهة كبير باش تكون فتنة بين دولتين، فهمت ولا؟ اما خذا راس العصفور، خذا راس العصفور لسبب واحد، خاطر ال public يسمع، خاطر الأكثرية الساحقة تفهم، فهمتني ولا؟ وما صارش فتنة بين الزوز. قال طلع شنو بيدي والله شوف، والله ما غلطش كي قال لك يمشي بالعاطفه bro. والله استغلال العاطفة نتاع البشر ياسر حاجة خايبة، راه والله حاجة خايبة ياسر bro. كي يكون بشر معاك نيه تفهم فيا ولا طيب، حاول ما تستغلش الطيبة نتاعو contre، خاطر البشر الطيب هذاك يصير فيه خيب يولي خيب ياسر، فهمتني ولا؟ معناها راك وعطاك قدر وعزك واحترمك وحكى معاك ومشى معاك مريقل، تحب تستغل معناها وتستغل في افسق الحوايج، تحب تعمل فتنة، تحب تخرج انت الرابح، تحب تفرض الراي متاعك، تحب تعطي معلومات غالطه مغلطه وتغلط بها اللي يسمع فيك باش تخرج انت الصحيح. الم bro، الم bro، الم قرف، اخطاني من ال beef وبول عليه ال beef وبول على ال réaction وبول على كل شيء. غلط حبيبي، غلط، ما يجيش جملة. معناها انت تو ناخذ ال référence نتاع الراب في الحياة، اكبر beef تسمع به العالم الكل بين كندريك لامار وبين شو اسمه وبين دريك. وصلت ال production نتاع كندريك لامار طلع شنو الفاز بتاع دريك طلع اش عملت، الناس الكل ردتها تضحكه وتفريكه، خاطر طرف ثالث دخل فيه ال beef bro. معناها ترى في ال public اللي يسمع في دريك متغشش على ال public اللي يسمع في كندريك لامار. فما عباد ولا عملت orientation ولا تسمع في شو اسمه ولا تسمع في كندريك، والاخر دريك بيدو اللي دخل في البليارات. نحن رانا juste نعملوا فيه ندخلوا منه في 2000 فرنك 3000 فرنك، تعمل في المليارات. سكت دريك هذه هاهي رمضان دريك سكت. نحن لا ما لازمش بيكس باني، لازم بيكس باني خونا عزيز يقصد بها هكا، يقصد بها صباح خير، نقصد بها تصبح على خير. انا استغفر الله يا رب. نابل الولاية اللي تجبد فيها قدرك فيها كالذبابة، مهما تدير عصبة تبقى نكرة، الناس اللي تبع فيك انت من نقبة الخراع. قوة متاع الراب راهي تجي في القافية، 100 مرة نقول لك مش في رقعة متاع جغرافيا. شنو هي 323 22؟ شنو هي 322؟ What the fuck؟ What the fuck؟ احا اهي اهي اي احي، ما ترقدوش، ما عندكمش حياة، اش ما عجبكم في خليقتي تتفرجوا فيها عقاب الليل وانا نهدر وحدي كيما يقول. لا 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 ادبر ارقد، ادبر ارقد، اتفرش ارقد ودي. تزغبت الولاد ولا تزغبت اختها تفدليك راس بدا ياكل فيا يا ودي يا ودي يا ما شنو تو تحت الضغط راني. Oh my God، thank you برشا على ال follows bro. Reaction ب style هذا خويا يخرم وحده. برا تسحر، برا تسحر السوبر كاميغارو، برا ارقد، برا نعدو بيك في السحور. ربي يحفظك خويا. على فكرة في بالكم انا مشني باش نتسحر، ما فماش ديليفري تخدم الولاد، فماش ديليفري تخدم، مشني باش نتسحر. Man up، ربي يحفظك خويا. كيفاش تو نلبس شميز معناها ونعملهم الكل ونوقف لهنا مسنتر ونعمل ضربه بارفان، نعمل لكم ضربه بارفان لحظة برك. لازمني ما عادش نوريكم ال brand اشهار. يا عمرك لا تبدا تذبح وسكنتك حافية، نار الفتنة اللي تشعلوها معنا تبقى طافية. كي بديت ال beef ندافع على ولد بلادك، وانت ولاد بلادك ما لقيت فيك الخير. قال له كي بديت ال beef ندافع على ولد البلاد نتاعك انت، وانت ولاد بلادك ما لقاوش فيك الخير. Bro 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 يا كي بديت ال beef ندافع على ولد بلادك، وانت ولاد بلادك ما لقيت فيك الخير. في كل كتر تبدا بيكي في اسيادك، وهي الناس الكل حقرتك عارفينك صغير. ما لقيت باها وين ولي تلعب على العصبية، في كل clash تزرع فتنة الجهوية. الفلوكه نتاعك راهي في بحر الفتنة عايمه، ونحن السناتنا على الفتنة صايمه. ما جبت ولاد بلادي بالرغم من ال capitale، عندنا جيش مش public يدير عليك بالرافال. بسيكو représenter زاير من الشمال للجنوب. Those par exemple شفت معناها علاش ها هي القوة وين تبان لهنا. القوة وين تبان وقت اللي تسمع حاجة اللي انت c'est déjà ريتها، اللي c'est انت c'est déjà عشتها، اللي c'est déjà حكى فيها هو تو خونا العزيز. ها هو قال لك راني هاوش عملت واش ما عملتش. عصبية في كل clash تزرع فتنة الجهوية. الفلوكة متاعك راهي في بحر الفتنة عايمة، ونحن ألسنتنا على الفتنة صايمة. ما جبت ولاد بلادي بالرغم من ال capitale، عنا جيش مش public يطير عليك بالرافال. بسيكو représente زاير من الشمال للجنوب، انت ترابي للوذنين وانا نرابي للقلوب. بسيكو représente زاير من الشرق للغرب، تدخل في beef معانا يعني دخلت حرب. زاير تونس بلاد واحدة مش جيران، مصير تندثر انت وجمهورك الفيران. بكلامك هك تستعطف الضحايا، انت عندك الوسيلة هي اللي تبرر الغاية. الوسيلة اللي تبرر الغاية اللي قلت لي هي هي شنو هي الوسيلة تبرر الغاية؟ الفكرة، الحاجة ام الاختراع، والوسيلة تبرر الغاية، والفكرة تبرر عمري كده. دخلت حرب. زاير تونس بلاد واحدة مش جيران، مصير تندثر انت وجمهورك الفيران. بكلامك هك تستعطف الضحايا، انت عندك الوسيلة هي اللي تبرر الغاية. واقفين معاك وعارفين انت طحان، عادي غدوة يدوروا عليك بزوز كيلو بنان. يعطيك عصبك اللي تعمل فيه راب، من اول ال beef تايه وضيع في ال map. تنسى تحبل بالمني وانا حبلته boom bap، قدروا في ال domaine كي القحب تاع ال hip hop، وراء الماسك تاع الخبث هو متخبي. shit، holy shit، تو استوعبت اللي هو يغني على ال boom، يغني في style boom bap bro. oh my God. في راب من اول ال beef تايه وضيع في ال map، تنسى تحبل بالمني وانا حبلته boom bap، قدروا في ال domaine كي القحب تاع ال hip hop، وراء الماسك تاع الخبث هو متخبي. carrière فارغ يكلاشي في قلم معبي، جيت نكلك وعدك خلي يقولوا مش متربي. titre هذا حوالة قلبان بر للزبي، حتى حافظ الستين يقولوا عليك مرتد. مانيش قاعد نجاوب تو باش نقنع حد، بطبيعتها شمبانزي ما تفهم فن، جيب لهم ريحة المسك عادي يقولوا ملتن. ال hip hop وراء الماسك تاع الخبث هو متخبي، carrière فارغ يكلاشي في قلم معبي، جيت نكلك وعدك خلي يقولوا مش متربي. titre هذا حوالة قلبان بر للزبي، حتى حافظ من الاخر c'est bon باش يزابي partie انه باش يبقى يفهم وباش يبقى يفسر وباش يبقى باش يحكي. c'est bon توا خاطب القوم بما يفهمون يعني. تنسى تحبل بالمني وانا حبلته boom bap، قدروا في ال domaine كي القحب تاع ال hip hop، وراء الماسك تاع الخبث هو متخبي. عرفتوهم القهوات نتاع ال hip hop شكون ولا؟ هاك اللي يجيبوهم في كليبات ال gangster هذوك اللي يبداو يرعشون بما تيسر، فهمتوني؟ يبدا الشيء يتنفض، استغفر الله. carrière فارغ يكلاشي في قلم معبي، جيت نكلك وعدك خلي يقولوا مش متربي. titre هذا حوالة قلبان بر للزبي، حتى حافظ الستين يقولوا عليك مرتد. مانيش قاعد نجاوب تو باش نقنع حد، بطبيعتها شمبانزي ما تفهم فن، جيب لهم ريحة المسك عادي يقولوا ملتن. c'est normal، c'est normal وقت اللي تبدا في والله نكره كي نبقى نعاود في نفس الحديث. والله لحظة نعمل جغمة عصير، لحظة ابقى تعاود في نفس الحديث وتكرر، راهو هكا يجي، راهو هكا ما يجيش، راهو هكا يجي. يا خويا انا ما عنديش ال énergie، ما عنديش القوة، ما عنديش القوة اني باش نبقى نصلح للناس الكل، نبقى نفهم في الناس الكل ألف مرة ومرة. ولا راني مشيت خيرت section تعليم، علاش ماشي éducation physique sportive؟ انا مشيت خيرت تعليم. كي تكون المعايير متاع الصحة مضروبة، يعني العصير bon، الحليب لونه ابيض، الحليب لونه ابيض، هذا معيار الصحة، تفهم فيها ولا؟ وفما عباد بعمرها مرات الحليب ما شافتوش قبل الحليب، تتفرج فيه في ال social media، في ال social media اللي يقول لك راهو لونه rose، لونه ازرق، لونه اخضر، يضربوا في معايير الصحة اللي انت عارف الاساس نتاعها الصحيح اللي هو لونه ابيض، فهمتني ولا؟ يجي من بعد التضارب نتاع اللغات هذه لمدة 15 14 سنة باهين، هذا وقت ما دخل ال social media في ديار الناس الكل، يجي فلان يقول لك الحليب راهو لونه ابيض، وهاو علاش لونه ابيض؟ انت باش تقول له لا، علاش؟ خاطر انت ترسخ في العقل الباطني نتاعك انه الحليب عنده برشا الوان، فهمتوا ولا؟ واحد قال لك rose، اخر قال لك اخضر، الاخر قال لك طلع شنية، وانت ماكش داري على النويه نتاع العباد اللي تهبط في les informations هذوك، est-ce que صحيحه المعلومة اللي هبطها ولا؟ باز باش تغلط، باز باش تكذب. علاش؟ خاطر انت بشر مش كيك، خاطر انت ما تصدق الحاجة كان كي تراها بعينك، فهمتني ولا؟ علاش فما باش ندخلوا في موضوع اخر، استغفر الله يا رب. مسيلمة الكذاب هذيك، فهمتوا ولا؟ سبب غير ما نبقى نكسروا في روسنا برشا الاولاد، ان شاء الله فهمتوها. ارض مسطحة ولا مستديره، ربي سبحانه وتعالى قال لك ان بسطناها فبه، لا مسطحة الارض، هي من منظورك انت مسطحة الارض، لا الارض كروية، خاطر الناس تكذب علينا par exemple. Too many. الاراء تختلف لين يصير تضارب في الواحد، والبشر اللي مش فاهم حتى شيء يقعد معلق في السماء. معناها خويا العزيز، باش نقولها لك في وجهك direct اللي تتفرج فيه، il suffit تحب تصحح من معلومة ولا تحب تثبت منها، برا امشي اقرا عليها روحك، هز عندك وقتك، عندك مخك وعندك الانترنت، عندك كتب، تمشي تقرا، اقرا، علم روحك، ثقف روحك. تحب تعمل دراسة مشروع باش تدخل فلوس، ادرس روحك الساعه، افهم روحك، est-ce que capable، عندك شخصية باش تعمل الشيء اللي باش تعمله ولا لا. خذ من وقتك خويا، خذ من وقتك وثقف روحك، اعمل شخصية لروحك، اعمل caractère، اعمل whatever باش تعيش بيه. الحياة الخيبة هذه حياة خيبة، الحياة راهي لاباس على خيبتها العباد. تضارب الآراء خيب برشا حوايج، تضارب المفاهيم خيب برشا حوايج. فما قضاء مصالح شخصية وفما رأس مالية وفما banking system وفما برشا حوايج تخليك وتفرض عليك تعيش ذميم وكل كلب، وكي تحل فمك راسك يتقص. باهيشي هكا تو متفاهمين فيها النقاط هذول الكل. معناها اخويا شوف ثنيتك بوحدك، اقرا على روحك، شوف اللي يريحك، شوف اللي ما يريحكش، امشي في ثنيه وامشي في principe واحد، وما عليك كان بحاجتين c'est déjà مذكورين، السعي والصبر. والصبر يعلمك القناعه، وبناء على القناعة تولي بشر قنوع ويعجبك اللي قدامك ويبدل لك المنظور نتاعك، تولي معاش يغريك المفاتن والفلوس والواحد لوطون، تكون بشر قنوع. بشر ماكش قنوع معناها بشر ملهوف، الملهوف يلزك على الفتنه، والفتنة على شنو تلزك؟ الفتنة تبع شكون اصلا؟ مش قالها ابليس العام، قال لك سوف ابعدهم عن دين الله وسوف طلع شنو وادخلهم في المعاصي وطلع شنو، وقال لك ربي سبحانه، لا علينا في ذكر الاحاديث. يعني خويا العزيز افهم ولا ركح امورك وحدك، انت مسؤول على روحك، مشني مسؤول عليك ومشني مسؤول اني ن influencer الراي نتاعك. Il suffit انت وصلت في يوم ما صدقت كلمة ولا معلومة انا نجم نكون فيها غلط، راهو ذنبك انت، راك انت اللي بهيم، خاطر انت اللي مسؤول الوحيد على حياتك، انت يا بهيم، فهمتني ولا يا بهيم؟ مرة اخرى خاطرني حتى انا بهيم. شكون قال لك اسمعني؟ شكون قال لك ركز مع حدي؟ يا خويا انا نقول في اللي يجي، نحكي بالعقل، فهمتني ولا؟ اما العقل نتاع المنظور نتاعنا، انت تنجم تكون عايش حياة مختلفة تماما عن حياتنا. ما ثماش علاش يقول لك البشر يتميز بشخصية منفردة كما البصمة نتاع الصبع، بصمتك ما مش كيما بصمة ايتاشي، مش كيما بصمة سيف par exemple. علاش؟ خاطر كل واحد انت تربى في entourage، في عائلة مختلفة تماما، يعني مش كيما الظروف اللي تربيت فيها انا كيما الظروف اللي تربيت فيها انت. يعني البشر الوحيد اللي نجم يحكم على الظروف نتاعو ويحسن الظروف نتاعو انت يا بهيم ونا يا بهيم، فهمتني ولا؟ يعني ثقف روحك خويا، خذ مثالش من وقتك من حياتك، خذ سويعه هكا في النهار، ما تعمل حتى شيء، لا تمس لا PC لا تليفون، واقعد اغزر سقفك، ابقى مبهم هكا، ايش بيني مبهم في الحيط؟ ايش بيني نتصرف هكا؟ ايش بيني هذه تخوفني؟ ايش بيني هذه تفجعني؟ تو تبدا تفهم في روحك بشوي بشوي. Processus، حاجة بديهيه، حاجة تاخذ وقت باش تحسن من روحك، مش 5 minute hack how to be billionaire تبرر علاش قلت لكم ال track هذايا راهو خارج عن نطاق ال beef؟ خاطر بالرسمي باقي wake up to reality يا احمد. بطبيعتها الشمبانزي ما تفهم فن، جيب لهم ريحة المسك عادي يقولوا ملتن. كنتوا ربحتوا ال beef عصبة ارجعوا غدا، كل حي في العالم وهو ما عنده وطن. ألمن نزيدو كي نشرحو نكتب له بار، بعد سيدي أميتو كان يرجع له الاعتبار. في la fête des masques هو ماخذ الأوسكار، في كل محطة متاع فشل يعمل escale. عنده راب متاع أناثي وتسكبين قيل وقال، الراب جريدة وطنه وهو كتب أقوى مقال. عنده عص الراب جريدة واكتب اقوى، okay W make sense. راب متاع اناثي وتسكبين قيل وقال، الراب جريدة وطنه وهو كتب اقوى مقال. عنده عص يترناو بيه في رفع الاثقال، عادي تولي متقي كي يبدا ما عندك local. جبنة في الدنيا في الراب يوليو ابطال، في الراب دي كانيش على عصبة تاع كنقال. في الادغال فقس الاسود كيما اللبة استغفر الله يا يا bro، هذه تحديدات ولا flirting؟ ايه ودي يديك ربي. تربي في النميمة ومغلفة محبة. السيف بالله اقرا، لا خلينا نقرا لحظة. السيف MTG خاطر عادي يتحط مع شكون يولي يجيب محايد. انا في ال beef نحب كي رياكتي كي تكر، خاطر هذاك هو ال réaction من الاخر. تواشي par exemple كان نلقى contact نتاعهم نسيبورتيهم خاطر كانوا direct. ما فهمتش فاش تحكيو الولاد برسمي. صحيح صاحبي، مثال هاو ديك. نفضح له. ال location كل ما يحب يتخبى، كي حلولو جعبو هاو بحبار قلبي يتعبى، واللي فيه طبة عمره ما يتصلح، اللي تربى على العصبة يعدي حياته كاملة يفلح. اش قلت لكم؟ كل واحد وكيفاش تربى، فهمتني ولا؟ يعني انت كي تبدا متربي، مثال خايب ياسر باش نعطيهم نفس اللي قلته لكم بكري الاولاد، والله نفس اللي قلته لكم بكري، خطاوني. ما غرتني الدنيا من صغري عايش متملح، الناس تجي مع الاعزل وقت اللي يحارب مسلح، قال لي انت تبكي. الناس تجي مع الاعزل وقت اللي حارب مسلح، الناس تحن، الناس تمشي بالعاطفه على البشر اللي ما عندوش سلاح، وقت اللي باش يقرر انه يمشي يحارب بشر مسلح عنده سلاح نتاعو اللي هو الثقافة، البيران. métaphore bro، تفهمها ال métaphore هذه. انت يلي ماكش مسلح ايش لزك؟ اشكون ضربك على يديك؟ علاش ديما نقول لك ارجع راجع روحك، ارجع راجع روحك، ميسالش stop. هذه الكلمة راهو عندها كلمة ياسر محلاها اسمها deflecting. deflecting، يشدنا ايتاشي قدامي اشطب نضربه، نعرف ايتاشي كان يدخل فيا يفركني خونا العزيز، ومن بعد نهرب للعباد، راه باش يضربني، راهو امان باش يضربني، راهو علاش تضرب فيه؟ راهو هو وحده هكا شافني حب يضربني bro. وقت اللي انا مشيت ضربته بكف bro، ونبدا ناخذ والله هيك نشوف my God وانا ما عندي طلع شنو. Get the fuck شبور bro، what the fuck. كي هو كل انثى يتغبن، عنده شمبانزي تشوف الحق وما تتقبل، قلبي يحبل مازال بكري على الطلاق، كتب عليك اللي قالك بال clash عندك افاق، ومن نقطة الانطلاق مسلسل ماكش خارج، في الراب انت اقوى batterie اللي ما تشد ال charge، رابك imitation يطيش jetable، عادي باش نيك نحطمك راني نولي diable، نكتو في beef قال لي درت انسحاب، ونسالي صنع الكاس ما يلعبش على الالقاب، وهو It's a fact by the way، it's a fact، it's a fact bro، it's a fact. البشر اللي يصنع الكاس ما يلعبش على اللقب، خاطر هو مولا الباش من الاخر. نكتو في beef قال لي درت انسحاب، ونسالي صنع الكاس ما يلعبش على الالقاب، وهو ارخص من الكلاب اللي تنبح السحاب، الوبلة راي عباده هو الاول في المحراب، عندي قلم معروف بقوة الانتصاب، اخضر ويابس يعرف كان الاغتصاب، تدخل لاباس تخرج عندك اضطراب، وماني كالصقر توا يجوك في الغراب، جاني 322 و2000 سكرنا 2014 يتبعوا. احا الحمد لله، الحمد لله. لا باش نولي live streamer الاولاد، ça y est ما عادش، ça y est قررت. ايميل من اليوتيوب نكتبان، قالوا لي بسيكو تسربي في سلعة افغان، عندي جمهور تقول مافيا تاع البان، عندك جمهور الزبي يمشي بالبنان، ما غير قحب صاحبي صوتك راهو خايب، راب bots. كيفاش bots؟ لا جوك باهي يا سيف، يا سيف جوك باهي bro، احكي على روحك. انا نحسبكم تحكيو في موضوع تبع ال beef bro، impossible يكونوا bots، impossible. ترى اكتبوا، ايه اكتب لي كل، اكتبوا لي ترى الناس الكل تكتب في الشات، الناس الكل تكتب في الشات ترى، خاطر بوتات ما يفهموش بال anglais. Everyone type in the chat. Spam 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 في الشات. بلا اكتبوا اكتبوا. مانيش bot bro. هاي الكل تكتب، هاي الكل تكتب. Impossible يكونوا bot جملة وجهك يا ديكس. والله صحيح بسي فور الكل جو من ال live متاع حما كي سكر. سكر حما. It makes sense. It makes sense. خاطر قعدت هاكا موجودين déjà مكتوبين بالاسم لهنا عندي في ال followers، ما همش بوتات. جاونا به. تا اصلا حتى الوحدة ما عنديش نا باش نخمم بوتات ولا ما همش بوتات. مازلنا نريقلو في ال verification، path to verification الاولاد. جاونا به. بار وانتيك الاطلات العايب، قلبي كان خدب عليك نيك مصايب، الراب سكس وانتي في زبور طايب، من الناس اللي كيفك انت الراب اليوم مصاد، زعما كاتب titre طويل وهو الكل قصاد. قلقت والله، قلقت فيها ال reaction، اقسم لك بالله كان قلقت bro، وقلقت لي للمغالطه المعلومات اللي ما عندهاش حتى معنى في الحياة bro. Par exemple مقرونة بالملوخيه ولا بسكوي بالمعجون ولا طيب، من الناس اللي كيفك انت الراب اليوم مصاد، زعما كاتب titre طويل وهو الكل قصاد، جماعة الكروكات تجي للكيك تسقات، يجوا يرضعوا في ال live ويهبطوا على المنصات، في يوم الحساد راسك باش بالله. جماعة البسي فور الكل، thank you ايتاشي. جماعة البسي فور الكل اكتبونا message لنا خل تاخذوا رولاتكم الولاد، نعطيكم الرولات نتاعكم الكل. افرح بهم يا ايتاشي، يعطيهم الكل اوجز و VIP بالله، احتراما ومحبة وكا. كتير انا نشد النيك الكلاب حتى والقفلة تسير، والمصير بتاعك ما يكون لك كان الجبانة. كس كس قد تخنس. انا نشد النيك الكلاب حتى والقفلة تسير، والمصير بتاعك ما يكون لك كان الجبانة. اي تتيتم من وراك تبقى حزانة، شوف ال métaphore فما قرع في الكفتاجي، نكتو في اسبوع وقال لك البرميلة باجي، عبيد يحلم. قرع في الكفتيجي. تاعك ما يكون لك كان الجبانة، اي تتيتم من وراك تبقى حزانة. شوف ال métaphore، فما قرع في الكفتاجي، نكتو في اسبوع وقال لك البرميلة باجي. ما نفهمش، ما نلعبش شكوبة، ما جوك به. بيت يحلم يكسب ياقوتة في تاجي، في ال bif مقعدوا على عصبة الدغباجي. الملة متاعك انيك من بنو صهيون، وانت كيما كالقحبة الفدال اللي ما تخون، انت انيك بالح. على فكرة كلمة بني الصخراوي هذولا راهي باهية، راهي باهية خاطرهم. علوش اللي يحب يحشيه مع الززار يتذبح، واليوم تكلم قلمي في l'anus نتاعو ركح. فيق على وضعك، بارولاتك راهم يحشمو، titre الجاي على النقبة نتاعك باش نوشمو حبارك ماني. فما تير سايبنا يزي ولا برسمك ولا غطانا يا محمد برسمي. c'est bon، c'est bon، زايد. احنا c'est déjà قلنا ال bif من track ECT، ça y est وفي زايد زايد زايد. تحكي معاه باللغة اللي يفهمها ما يفهمش، تحكي معاه من فوق ما يفهمش، تحكي معاه من اللوطه ما يفهمش، حكاو معاه ناس réaction ما يفهم. زايد زايد تكسير الراس، c'est bon، يوفى هنا الملف. زايد تكسير الراس، ما فماش niveau من الاخر، ما فماش niveau. الولاد مادام وصلت عباد ما عندهاش علاقة بالراب وتسمع فيه وما فهمت شيء من ال track نتاعو، c'est banal، c'est زايد. طلعك بارولاتك راهم يحشمو، titre الجاي على النقبة نتاعك باش نوشمو حبارك مانيكور، حباري مولوتوف. وجعتك كي قلت لك شوشعتك كلاشي في ستويشكوف، كي قلت لك شوشعتي ما فهمتش يا بهيم يعني. شوشع en principe كي كان يحكي كي قال له شوشع، خاطر العباد تمشي مع شوشع بالعاطفه، العباد تحب شوشع، وهذا اللي فهمته انا. معناها ال public اللي كي عطاه هو référence نتاع شوشع، فهمتها انه يقصد العباد اللي باقية واقفة مع انيس، ماشية معاه بالعاطفه كيما هو. وجعتك كي قلت لك شوشعتك كلاشي في ستويشكوف، كي قلت لك شوشعتي ما فهمتش يا بهيم يعني انت الحالة اللي يستعطف معاها الجمهور. non، c'est bon، c'est bon، كملت stage ال réaction. انا توا خويا باش ندخل في stage ثاني. اعطونا محتوى جديد، سامحني، محتوى جديد يعيش خويا، محتوى جديد امان، vas-y vas-y، حاجة جديدة à part réaction. اش فما لهنا؟ لا، c'est bon، c'est bon، ما عادش خويا، ما عادش، ça y est. لهنا خونا ننطلق في حلقة جديدة نتاع شنو؟ تحدي الضحك. باش نعملوا تحدي، حاول الا تضحكني، و il suffit ضحكتني تاخذ من عندي 50 دولار. لا لا، ياسر 50 دولار، 10,000، 10,000 على كل ضحكة bro. vas-y، ابعثوا لي الليانات s'il vous plaît، ابعثوا لي الليانات. c'est bon، c'est bon، ما عادش réaction خونا، ما عادش. يعني بشر réacti فهمها ال métaphore وانت اللي ترابي ما فهمتهاش. هي امشي نكوي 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 كان مازلت réacti على حاجة ما تعجبنيش، نكوي هيك بقص، يبدا فرشيطه هيك تبدا فيه اربع كعبات كيما نكواها في الترمتي، نحط، شفت، تبدا كيما هيك ونبدا نحط هيك، باش من بعد يجيني واحد راسه مربع يقول لي راهو يعرف يرابي. استغفر الله يا رب، استغفر الله يا رب، استغفر الله. والله عملت انجاز عظيم اني نال لحد هذه اللحظة ما تدعثرتش في حتى كلمة زايده. والله ما سحقش تكون نابغه، يكون عندك شوية ذكاء، شوية IQ، تفهم bro. علم علم. والله اذا سمعتوا track، والله اقسم لكم بالله، وفي عواشر ورمضان، احا احا bro احا، خاطر واضحه، عاود لك 7000 مرة اللي انت تمشي بالعاطفه، تحب تستغل العاطفة نتاع العباد، وعطاك ال métaphore نتاع شوشع، خاطر شوشع العباد تمشي معاه بالعاطفه bro. انا الاول مازلت ما نعرفوش شوشع، اول ما ريته ما حبيتش نضحك خاطر مشيت معاه بالعاطفه. c'est logique، c'est normal، اما مشكلة ما ثماش logique. كيفاش تعرف؟ c'est bon، c'est bon، فهمت، انا فهمت روح الموضوع، روح الزبدة فهمته، ça y est. او باش نعطيكم الخرص، روح الزبدة نتاع الزبدة اللي هو الدهان. الدهان هو كي تبدا زبدة طايبه اكثر من طايبه تطيب، نسيتها روح الزبده. الاولاد عارفين نحن ال standard اللي قلنا عليهم من بكري، اللي هي الحليب الابيض، فهمتوني ولا؟ وعارفين المغالطات. كي حكينا بالعقل انه الحليب ابيض غلطه، وكي تقولنا انه الحليب ماهوش ابيض راهو ازرق صحيح. يعني المشكلة مش فينا نحن صاحبي، المشكلة مش فينا، المشكلة مش فينا، مش فينا نحن، المشكلة مش فينا. انتم تصرفوا وركحوا اموركم وحدكم. فوق في الراب ياخذ صفر في التقييم، مشيت تبكي للجمهور توبن باش عليا يدور. راني كمك القحبه وراني نقصد في اليسا، ونيك بوك الزنديق نقصد في مسيلمة الكذاب، ونيك خالتك. واليوم تكلم قلمي في l'anus نتاعو ركح. فيق على وضعك. تاعك بارولاتك راهم يحشموا. titre الجاي على النقبه نتاعك باش نوشمو. حبارك مانيكور حباري مولوتوف. وجعتك كي قلت لك شوش عطيك كلاشي في ستويشكوف. كي قلت لك شوش عطي ما فهمتش يا بهيم. يعني انت الحالة اللي يستعطف معاها الجمهور. niveau ك في الراب ياخذ صفر في التقييم. مشيت تبكي للجمهور توبن باش عليا يدور. راني كمك القحبه وراني نقصد في اليسا. ونيك بوك الزنديق نقصد في مسيلمة الكذاب. ونيك خالتك القحبه وزاده نقصد في اليسا. وعاد بال meaning برا نيك حل كتاب. خي سؤال بالله، خي فما حاجة كتبها نيس فيها double meaning خاطر ما فهميش. خي عطاه حاجة فيها double meaning شو اسمه انيس. انا هو ال track خي هبطت track à part اللي سمعناهم ثم meaning غالطين هذيك الموجودة، اما double meaning ما فهميش. انوبيس 2 double meaning اوخ هذيك فيها double. الشعر زعما الشاعر المنتالي اكيد عنده double meaning اكيد bro اكيد. لا هذيك في انوبيس 3 عاد. والله شوف والله تحسها علاقة بتاع طلاق بين زوز مني مش فهمت شيء والله ما فاهم شيء اش نعمل انت. اما تنجم تكون انه توا بسيكو محلل له اللعب باش يقول له انت طيحت معايا بامي وطيحت معايا ببابا، ويدخل معاه في ال beef ب façon اخرى. زعما حب يحل له الباب نتاع okay you can use، نجم تستعمل الشيء اللي قلته هذايا ضدي، خاطر من بكري بسيكوام قال له في ال track الجاي باش نرشمها لك. تنجم تكون. امك القحبه وراني نقصد في اليسا. ونيك بوك الزنديق نقصد في مسيلمة الكذاب. ونيك niveau ك في الراب ياخذ صفر في التقييم. مشيت تبكي للجمهور توبن باش عليا يدور. راني كمك القحبه وراني نقصد في اليسا. ونيك بوك الزنديق نقصد في مسيلمة الكذاب. ونيك خالتك القحبه وزاده نقصد في اليسا. وعاد بال meaning برا نيك حل كتاب. عمي انا تاع برجولي مش حل كتاب برا نيس حل كتاب فهم double meaning خويا العزيز تعدي. ونيك خالتك القحبه وزاده نقصد في اليسا. وعاد بال meaning برا نيك حل كتاب. les tubes portifiés كان يكمل رخيصة. صدقني ملا انيك حتى من الكلاب. عندك ريقة بتاع انات تجيب اساليب خسيسة. قال لي بنت لطفي هو القحبة تاع وهاب. برا يعطيك عصبر ونقصد بها bonjour public. والله يا رب برد سحر جيبوا سحوركم، جيبوا سحوركم الرجلة. في انوبيس 2 قال له هذا track كل بار فيه double meaning وجبدوا فازت بوه زعما يحكي على لطفي. معناها قال له راهو فيه double meaning وجبد له بوه وقال له رانا ربي يرحمه ساعة قبل كل شيء. لكم غنية كلاي ما يحبوش الاحترام. كم وقحبر ونقصد بها الامور. انا رجل شريف ما يجيش مني العيب. لابس ثوب الحمل ومن داخل رو انيك مثيق. عقلية ميكافيلي توا تنيك الكل. ما عادش رحمه وتوا تحشى للي حصل. ال beef ما عادش يتهز بقوة الكلمات، عاد يتهز بالخباثه وبالقحب تاع البنات. فسر للزبي اللي مهبط زوز تراكات. نكتو الراب ونكتو معاه المقاييس. بالله فاهم، بالله فاهمها لي اخويا، ما تفهميش البسيكو، فاهمها لي انا صاحبي. حتى ما كان principe تفرجت فيا في ال live وتفرجت فيا في اليوتيوب وحكي حليت live في الانستغرام زيد جبت حكيت علي انا، فاهمها لي. علاش مهبط زوز تراكات في جرة بعض؟ هذه نحب نفهمها انا. Explain this to me please. معناها فما معلومات ناقصه كملتها في ال track الثاني، نجم تكون خذيت وقتك وكملتها في ال track الاول bro. زعما ال track الاول من كثر ما هو قوي معناها حبيت تزيدو track ثاني بونيس باش تطلع طيح له هو في اللعب معناها باش ينجم يجاوبك. بعمرها ما صارت هذه وبعمرها لا باش تصير، خاطر اللي يعاود نفسه مرتين بشر مش واثق من روحه، بشر يحشي فيه، بشر يكذب. تركيزك طويل ملفق ريمات الكل. وين نرجع؟ ما عادش رحمه وتوا تحشى للي حصل. ال beef ما عادش يتهز بقوة الكلمات، عاد يتهز بالخباثه وبالقحب تاع البنات. فسر للزبي اللي مهبط وراو سمارتا راو حلبت بها راو by the way ال track اللي هبطت بريشة سونيك هذاك comme quoi بالزربه وعطى عليها métaphore وخدم عليها thumbnail اصلا cover نتاع ال track كامل. معظم البيراني جاوب على اللي قابله، معناها فما حوايج تزادوا وكاهو، فما حوايج تزادوا خويا. زوز تراكات نكتو الراب ونكتو معاه المقاييس. دي تركيزك طويل ملفق ريمات كلها بعثتك تنيك من بعد انوبيس. قعدت تبكي كيما القحبه مقهور تنوح من شعبك. قالوا لك اختك من بسيكو راوي تعبك. رجعت بكيتر ترقص كديك وين باش نرجع يا عايش خويا؟ خل نركز في ال track. اش فم وين باش نرجع؟ وين باش نرجع؟ فما حاجة فاتتني. عطب ال meaning برا نيك حل كتاب. les tubes portifiés كان يكمل رخيصة. صدقني ملا انيك حتى من الكلاب. عندك ريقه بتاع انات تجيب اساليب. نزيد نرجع اكثر، نزيد نرجع اكثر. تديش بيه يضحك يقول لي الاخر مريكل ترى niveau ك. في الراب ياخذ صفر في التقييم. مشيت تبكي للجمهور توبن باش عليا يدور. وراني كمك القحبه وراني نقصد في اليسا، ونيك بوك الزنديق نقصد في مسيلمة الكذاب، ونيك خالتك القحبه وزاده نقصد في اليسا. معذب ال meaning برا نايك حل كتاب. لي تسوبورتي فيك كانيك ملا رخيصة، صدقني ملا انيك حتى من الكلاب. عندك ريقة متاع اناتي تجيب اساليب خسيسة. قال لي بنت لطفي هو القحبة تاع وهاب. برا يعطيك عصبر ونقصد بها bonjour، public كم وقحبر ونقصد بها l'amour. انا رجل شريف ما يجيش مني العيب. شنو اللي فاتني الاولاد؟ شنو اللي بالله اكتبوها لي، رجعت 7000 مرة اكتبوها لي شنو اللي فاتني. What did I miss؟ من بعد بسيكو got bars، من بعد فما حاجة فاتتك من بعد امو. هذا نقصد في اليسا معذب الكوف. كي قلت لك شو شعبتي ما فهمتش يا بهيم، يعني انت الحالة اللي يستعطف معاها الجمهور. niveau ك في الراب ياخذ صفر في التقييم، مشيت تبكي للجمهور توب. هي سمعت هذيك بالله شنو باش نقول لك، والله اي والله عندك الحق نقول له ولا لا والله غلط ولا زيت. هي سمعتها bro. باش عليا يدور. راني كمك القحبه وراني نقصد في اليسا، ونيك بوك الزنديق نقصد في مسيلمة الكذاب، ونيك خالتك القحبه وزاده نقصد في اليسا. معذب ال meaning برا نايك حل كتاب. لي تسوبورتي فيك كانيك ملا رخيصة، صدقني ملا انيك حتى من الكلاب. عندك ريقة متاع اناتي تجيب اساليب خسيسة. قال لي بنت لطفي هو القحبة تاع وهاب. برا يعطيك عصبر ونقصد بها bonjour، public كم وقحبر ونقصد بها l'amour. انا رجل شريف ما يجيش مني العيب، لابس ثوب الحمل ومن داخل رو انيك من الذيب. عقلية ميكافيلي توا تنيك. يا فرش لك كوارتك الكل اخويا، توا ايش باش تعمل تراه؟ يا فرش لك كوارتك الكل. مني العيب، لابس ثوب الحمل ومن داخل. تو كان باش تتكلم باش يقول لك double meaning، لازم تفهم ال double meaning bro، خاطر انت عملتها استعملتها التكنيك هذه وقلت فيها double meaning، هاك عطاها لك بال double meaning برا افهمها اخوي. كان قلت له ايش بيك طيحت معايا يقول لك لا double meaning ما فهمتهاش، فهمتني ولا ما يقصدش. لعبة IQ bro، ياسر ياسر يلعب شطرنج apparemment، يلعب شطرنج مليح زاد. خرو انيك من الذيب، عقلية ميكافيلي توا تنيك الكل. ما عادش رحمة وتوا تحشى للي حصل. ال beef ما عادش يتهز بقوة الكلمات، عاد يتهز بالخباثة وبالقحب تاع البنات. فسر للزبي اللي مهبط زوز تراكات، نكتو الراب ونكتو معاه المقاييس. تي تركي زركك طويل ملفق ريمات، كلها بعثتك تنيك من بعد انوبيس. قعدت تبكي كي السلام عليكم، شكرا على ال dédicace، شكرا على ال dédicace خويا، شكرا والله ما توقعتش نفسك باش تعطيني dédicace bro. فسر للزبي اللي مهبط زوز تراكات، نكتو الراب ونكتو معاه المقاييس. تي تركي زركك طويل ملفق ريمات، كلها بعثتك تنيك من بعد انوبيس. قعدت تبكي كيما القحبه مقهور تنوح من جعبك، قالوا لك اختك من بسيكو راوي تعبك. رجعت بديت ترقص كديك المذبوح، شفنا الرقصة طلعت رقصه الديك المنكوح. وبكل وضوح سمعنا انوبيس trois public و، حتى انت استعرفت لي هي خرا. وعنا جبري رياكتي مد وجهه في الكاميرا، قال لك الزبي ملا titre niveau دكتوراه. يعني انوبيس trois niveau متاع دكتوراه، انوبيس trois niveau دكتوراه. عليه هكا تحب rage bait، rage bait، لا لا تريجيو، لا لا تريجيو تفادلك والله. Rage bait bro، impossible، no I don't believe that bro، I don't believe that. متى تسمع باسم آت تبين على وجهك اكتئابا، وما خفت حمة قد علمت. هذا niveau دكتوراه، حمة niveau دكتوراه. مريكل مريكل مريكل، لا لا مريكل. عنا جبري ريحتي مد وجهه في الكاميرا، قال لك الزبي ملا titre niveau دكتوراه. الناس بالله خاش قلت فيه هنا ال titre هذايا برسمكم، خاش قلت فيه راني مرات راني نسجل ديما ال réaction وما نهبطهاش. ايش قلت فيه ال titre هذايا؟ انا ترى الاولاد وصلنا 400 يتفرجوا يا ودي اخي ما ترقدوش. You can ما رياكتيش، اسكت ما رياكتيش. I don't react سيهو، I don't react bro. ردة فعل الهندي على انوبيس 3، هذه هي en principe ردة الفعل الهندي. خلينا نشوف ال réaction بتاعي كيفاش قلت فيها انا. أكيد مش كربلاء، رجعتوا للروضة لصق كلمة بالغيرة. أنت أقدم ومثلي ساكنة في بيت البغاء، كوبيت عليك الهوا لبستي ماسكا. استغفر باش نسكت باش نلتجئ الى السكوت. الولاد ولا عيني وجعتني رجع ليني والله. هندي يجي يقول لك هندي هندي هندي. استغفر باش نسكت باش نلتجئ الى السكوت. الولاد ولا عيني وجعتني رجع ليني والله. هاي نخليكم مع ابو نواس. يا كي طالقه انت صاليت. السلام عليكم. niveau دكتوراه، niveau دكتوراه. كل قالت راهو منيك بالاجماع، يا زبي كان ذا قالك titre راهو ابداع، كل شيء ولا واضح ما يستحقش الاقناع، لهذا على ال views زكو يتشرى ويتباع دي برا. يا ولد عمي متاعي هو شاد بلاصتو يقعد غادي. ولا واضح ما يستحقش الاقناع، لهذا على ال views زكو يتشرى ويتباع دي برا. نايك تو ما عادش فما قدر، عنا راب يحرق الطحانه كيما جمر، قداش من واحد شافني مسالم تغر، بربش حما دخلت على ال carrière متاعك في الكبر، يعطي عصب الراب اليوم كيف ولا لحد العروس ولا انيك من اللي علق la métaphore. W W flow، بدل ال flow. OK 416 419. Who the fuck are you guys? What the fuck? وما همش bot، كان جابوا كل واحد يكتب في message مختلف bro. اعطيه البقشيش على الديكس، big up، ربي يحفظك على 10 بقشيشات يا زين. الولاد عرقت شهرة ذي، راهو 400 بشر يتفرج فيها. partie derby عبارة واقف في استاد تاع الكورة و public تفرج. Bro, what the fuck? No, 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 no. شو نسكر كامل reaction سكر ياسر، مش دي بتاع شهرة انا. عصب الراب اليوم كيف ولا لحد العروس ولا انيك من اللي علق، la métaphore la parole لا مواضيع، ال IQ صفر وال public يقطيع. باللي بديت وانا في الراب عندي message، جيت تقولوا في السباق قال لي ربحت بال dopage، نستريمي spontané ما نلعب على l'image، تتقحب في التمثيل نحشيهولك في الاخراج، كي تنكو في روحك تكتب titre طوله 100 سنة. قالوا نحشيهولك في الاخراج بناء على كلمة قال لك اللي صانع ال trophée الجائزة ولا الكيس ما يكورش مولا الباش. سيد تحشالك تو carrière ك انتهى، انت الغافل اللي جا وحده للبلا، وجعبك اللي حلوهولك توا بحباري تملاه، انت انيك rappeur في التاريخ المعاصر، نكلاشي فيك وحاسس روحي نغتصب في قاصر، عنده رقعة صحيحة يقول لك رابح حتى هو. استغفر الله يا رب، استغفر الله يا رسول الله. وحده للبلا وجعبك اللي حلوهولك توا بحباري تملاه، انت انيك rappeur في التاريخ المعاصر، نكلاشي فيك وحاسس روحي نغتصب في قاصر، عنده رقعة صحيحة يقول لك رابح حتى هو خاسر، يسيب خبثه ويقول لك مانيشي قاصد، حبارك توا كيما دمك يستباح، كذبك ولا news متاعك واصل الكفاح، شدها الزبون بقر تقول نكتو في كوري، كيوفال beef كرس خاطرو يعشق الباكوري، ما لقيت كان من القرود يتبعوك، بارولاتك تقول statut تاع فيسبوك، في ال pub متاع الوبنة هم قالوا حطوا نمروك، يعطيك عصبة انتي والمنيك بوك. Double meaning, double meaning, double meaning, bro, double meaning, double meaning, man. متاع الوبنة هم قالوا حطوا نمروك، يعطيك عصبة انتي والمنيك بوك، هريت له لولا ركب زعكة سيليكون، الاخر تاع القسم قال لك انا number one، يا زبي قال لك اندرويد يخدم على الايفون، عنده بارولات تقول كاتبهم بوكيمون. اندرويد يخدم على الايفون يباز شنو اكيد. هريت له لولا ركب زعكة سيليكون، الاخر تاع القسم قال لك انا number one، يا زبي قال لك اندرويد يخدم على الايفون، عنده بارولات تقول كاتبهم بوكيمون، خليه يحارب يلقى روحه في حصار، في وسط ال beef ظهر دبابة صلصال، نكتب النووي قطع الاتصال، حتى الهزيمة معايا عنده هو انتصار، قد مال في كل beef يزيد ويقيحو، اللي ما حاجته بعمره في الراب انا منه نريحو، عندي قلم كان شدك دمك يسيحو، بسيكو في الراب شامخ والاقسام تحب تطيحو، على مر السنين بنينا اجيال، وهو التو مازال قاعد يبني في الامال، في الراب عبد الرخيص تضرب بالغالي مثال، انت دورك النكاح لست اهلا للقتال. وتعرفوش علاش ال beef it's over من track ECT؟ خلينا نزيدو plus للتراكات هذولا والتراكات اللي زادهم السيد انيس، انه السيد بسيكو ام le temps اللي يعطي حاجة ولا يعطي معلومة عندها اساس صحيح مبني عليها، معناها ثم حوايج اصلا صارت في ال beef هو عاود حكي عليهم، فهمتني ولا؟ وما جابش هكا سبهلة لا من راسه بدا يحط par exemple نا هو ربحت ال beat، نا هو عملت كذا، نا هو قديت كذا، معناها he's using يستعمل في facts حاجة مش نعرفها الكلمة بالتونسي شنية، مش he's not illusioning، مش باقي يتوهم. هذا الشيء اللي خلاه كي W ربح ال beef. وعلاش العباد ماشية معاه هو اكثر؟ خاطر العباد تمشي بال common sense، معناها حاجة على حاجة c'est bon راتها عاشتها كيما حكيتها لكم من بكري، حضرت عليها، عاشت اللحظة نتاعتها، عاودتها تسمعت باش تكونفيرمي لك الحليب الابيض اللي حكينا فيه. الحليب الابيض راه ماهوش ازرق اخونا، فهمتني ولا؟ نيكا والعباد اللي عندها مغالطات في المعلومات باز باش توقف مع الطرف الثاني انه راهو الموضوع فيه وفيه وفيه. يعني في اخر حلقة بسيكوام ربح، انيس ربح، كل واحد ورايه الشخصي. بعد الطرح قال لك نكت ريمونتادا، ماركت له في المباشر حب يعدل في الاعاده كي. عمل ريمونتادا؟ شكون عمل ريمونتادا؟ بعد الطرح قال لك نكت ريمونتادا، ماركت له في المباشر حب يعدل في الاعاده كي يقعد على قلبي عنده قمه السعاده. انوبيس 3 ريمونتادا. نكم تقول تبي بيفي في جرادة، شي يجيب الفضح بارولات ويحشمو. titre الجاي يظهر لي في زوكو شنوشمو. قال لك musique زبي على وخيك، اختارك من مارسيل يدي روح. لؤي راك تعيش معانا ولا في stream اخر؟ في stream اخر اخونا، ما نعيش معاكم، انا نعيش وحدي وحدي، ماكش تخلص معايا في الكرا، نعيش وحدي خويا. نايك حما stop ما عاد تكتب حتى بيفي في جرادة، شي يجيب الفضح بارولات ويحشمو. titre الجاي يظهر لي في زوكو شنوشمو. قال لك بجاه ربي لا تزيدوا titre، بجاه ربي اخطانا منه، بجاه ربي هبطلنا Miroir trois وهبطلنا الالبوم، راني كبرت وانا نستنى محمد. هبط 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 هبط. طيب يسي هنا خويا من رايي المحترم يوفى يوفى خونا يوفى، صحيح خليه على روحه، تسحر على روحك، رمضن على روحك خويا، ركح امورك، هبط لنا Miroir trois في اخر رمضان، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نسمعوا شويه موزيكا، we wake up to reality كما قالها مدارا، ناخذ من عندك بعض العبر نفهموهم لل public، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سيدي Miroir trois مهبة العيد، مهبة العيد اعطيها لنا، خليها لنا فهم خويا، اخذها من اخذ وتركها من ترك. ايش تبقى في حل اربط حل اربط اخطانا. musique زبي على وخيك، اختارك من مارسيل يدي روح نايك. قالها له قالها له قالها له. حما stop ما عاد تكتب حتى بار، وربطوا بحبل جيبوا لل laboratoire، عملت له analyse توا. بسيكومونتيس ما تقوليش بالله لحظه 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 خلينا نفهموا، ما تقوليش باش يعمل له العمليه بتاع ال hémorroïde وطلع شنو بتاع الباسر هذه، باش يبدا يوصف كيفاش باش نحيلو الباسر. ها الرجل ما قلت خير، ما قلت خير، كان ما سلتكمش خير. استغفر الله. معناها هنا تو باش نبدا نتخيل في القعموره نتاعو كيفاش، وكي يبدا مش منظيف، كي يبدا موسخ. استغفر الله يا رب، استغفر الله. وبان الخنار تو نتصرف وتتفرج من ورا البلار، خلي نثبت توا في l'identité، هذايا قبل عملنا له OCT، انا professionnel عمري ما نخلي patient حطو على. معناها طلعت المشكله، معناها طلعت فما مشكله، مشى في باله فما اضطراب ذهني المره الاولى عملوا ال OCT، يا اخي طلع الاضطراب مش في الذهن مش في العقل نتاعو، معناها هذه بحد ذاتها clash. عمل له OCT على المخ، يا اخي طلع مش المشكله في المخ، والا طلع مخه في ترمته، يعني في بلاصه ما يعمل له OCT في مخه باش يعمل له ال OCT في البلاصه اللي موجود فيها مخه اللي هي الباسر. What والله مرات الجهل نعمه. كي نكون علاش ما نكونش بهيم ما نفهمش انا علاش فهمت كان تو انا. والله طلعت قهوه في بيدوننا، والله موضوع W ليا بالله W W. على ال brancard نزيدو opération، هذا artiste ضر من l'anal، لازمو intervention chirurgicale، نقبة حمرا تقول حكا على الكاكتوس. احا ظهر فيه عنده مشكل في ال anus، توا ادخل وسكر الباب بالبلج، حطو على كرش وخلي نفحص الشرج، بارولات راب لصقة في الخرج. عليه بال détails هكا، عليه بالتفاصيل bro، عليه هكا بجاه ربي، عليه هكا man. بالبلج حطو على كرش وخلي نفحص الشرج، بارولات راب لصقة في الخرالي خرج، حتى ظهر فيه عنده مشكل في ال anus، توا ادخل وسكر الباب بالبلج، حطو على كرش وخلي نفحص الشرج، بارولات راب لصقة في الخرالي خرج، حتى بغاز ماس لو من الريحة مخي خج، البس les gants حضر روحك vas-y، خليه مكتف وابدا في l'anesthésie، دخلوا في النقبة نتاعو برا حديد، قلنا نبداو بال repérage des hémorroïdes، جيب موس ماضي تو نبداو في القصان، باش يهبط الدم كي نبداو الاستئصال. بيع وروح باش نعمل انسحاب تكتيكي. دخلوا في النقبة نتاعو برا حديد، قلنا نبداو بال repérage des hémorroïdes، جيب موس ماضي تو نبداو في القصان، باش يهبط الدم كي نبداو الاستئصال، هذاك علاش فما حاجة نعملوها باز، توا لازم contrôle de l'hémostase، وهاي بنت الحاجة. تضحكوا خاطر متحشيلي باقيين تضحكوا معناه. فما حاجة نعملوها باز، توا لازم contrôle de l'hémostase، وهاي بنت الحاجة اللي متأكد منها sûr، كيف يخدم البونجا نفسر له سبب les blessures. معناها باش يكتشف من بعد اللي لقى المخ نتاعو في عصعصو في بصاصته. تاس وهاي بنت الحاجة اللي متأكد منها sûr، كيف من البونجا فسر له سبب les blessures، فما قلم اللي سبب له les fissures، توا لازم نديرو له fermeture. فما قلم داير له شكون يعني لقى ستيلو، قال له لقيت برشا بارولات خارجين معاهم برشا خرا، بارولات خارجين من الخرا، القلم نتاعو طلع محشي بالعرض في البعض. استغفر الله يا ربي، استغفر. فهمتوش علاش ما نحبش نفهم بالفرنسي؟ لا استغفر الله. تمشي بالمعجون. علاش تو sérieux مكرز track كامل. رسول الله يا رب، يا رسول الله، what the fuck. اي اي لا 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 بيعوا روحوا لا بيعوا. معناها شادين بلا تخيل معايا السيناريو، السيد ممدود على كرشو باش يعمل عملية على الباسر بواسير العذر، c'est bon، قال له ارخف ارخف روحك ارخف روحك فهمت ولا؟ وقال له فما بارولات خارجين مسخين، معناها فيهم برشا خمج حاشا الشر، فهمتني؟ جاي يشوف يلقى ستيلو، هو ما ماشي هكا هكا ستيلو بالعرض، يعني عمل له مشكلة، قال له رخف روحك، وبدا ويعمل فيهم الكل، وهو في خضم التمخويجه هذيك باقي رجله في البارامتر نتاع بصاصته، خرجت الكلمة هذه bro. كيف من البونجا فسر له سبب les blessures، فما قلم اللي سبب له les fissures، توا لازم نديرو له fermeture. معناها هو مبنج في اللاوعي نتاعو وبصاصته باقي يبدلوا في الزيت، فهمني ولا؟ تمشي بالمعجون كسكس الكتخنس. لازم بدل الكرسي by the way. كسكس الكتخنس double meaning bro. اوه ال track الجاي apparemment باش يكلاشيه بالشيء من قدام، باش يولي باش يردوا متحول. يا رسول الله نمشي بالمعجون. ولدي فيق l'opération فات، صعيب تخرج تو ما فما كالي. لا والله مع وبكل احترام قال له ولدي، معناها مازال يحترمه، ما قالوش يا فلان فيق، قال له ولدي. W ولدي فيق l'opération فات، صعيب تخرج تو ما فما كلمات، كان تسمع فيا توا حرك لي عينيك، très bien هاك تسمع مانيش نطول عليك، فسر لك اللي صار في l'opération ما تخافش. لا فهمنا من غير ما تفسر، فهمنا c'est bon c'est bon جو نبي راهي معايا safe 100%، انا psychomantis واصلي médecin، فسر لك شعملنا لك تو تفهمها بال dessin، عارف توا عندك douleur post-opératoire، شنفسر لك ودي على جبناك لل laboratoire، انت كنت نحيت les masques نعطيك التفسير، تهدري في l'opération كي نحيت لك البواسير، باش نعطيك الحقيقة صعيبة توا douleur post-opératoire، شنفسر لك ودي على جبناك لل laboratoire، انت كنت نحيت les masques نعطيك التفسير، تهدري في l'opération كي نحيت لك البواسير، باش نعطيك الحقيقة صعيبة توا لازمك تتحمل، تكتب les paroles بالنخبه نتاعك لنقعرك تدمر هذه ما why. لماذا بالرسمي نحب نتفرج نتو، اكثر حاجة نحب نتفرج فيها ال réaction نتاع انيس، كيفاش يرياكتي على ال track هذايا، وكيفاش حاسي بال partie، والله حاسي كيم بال partie هذه، حاسي بال partie الاخرانية بتاع بسيكومونتيس، اعطاه عملية كيفاش ينحيله، زيد بعد قال له ايه راك نحيت لك. نعطيك الحقيقة صعيبة توا لازمك تتحمل، تكتب les paroles بالنخبة نتاعك لنقعرك تدمر هذه ماهيش ma réponse، هذا track bonus، الحقيقة انت تخرجتي ترواتك من ال anus. قال له هذا ماهيش ma réponse، هذا راهو track bonus. خي هذا كل ما زلت ما جاوبتوش. خي كيفاش تصير طريقة الحوار؟ ما فهمتش انا باللي عاودوا فهموني، ما عادش فاهم انا كيفاش يصير الحوار. كان هذا ولد عمي بونيس مال ال track صحيح كيفاش؟ في بالك انه بالكلمة دي تزيد دزهولو؟ يعجبكش تو؟ ماهيش ma réponse، هذا track bonus. الحقيقة انت تخرج تيترواتك من ال anus. تعرفون ما خويا للمرة 7000 و1800 ألف مرة باش نعاودوا نقولها لكم انه باع وروح من track السيتي، باع وروح، c'est bon. هذا track bonus لل public. Thank you بسيكويا مع ال track الزايد هذايا، يرحم والديك قدر ال public واعطانا لينا نحن track باش نعملوا عليه جو، باش نسمعوه ونتمزكوا به. الطرف الثاني بعثناه، c'est bon، تجاوزناه، فهمتني ولا؟ Thank you very much خويا العزيز. احلى ايتاشي، thank you brother، thank you bro، thank you brother، thank you brother. شنو باش نقول؟ بيران، lyrics، boom bap، punchlines، des métaphores، سرحان، storytelling، تخمم، تشوف انيس كيفاش راقد على كرش و bro، استغفر الله يا ربي، والحاصل وبرشا مواضيع. ياسر nice، ياسر very good track، وياسر حبيته و c'est bon. كان تحب كمل كلاشي بسيكو خلينا نسمع موزيكا وكا. Other than that، فيما يخص الطرف الثاني، احتراما لك ما عملتش عليك reaction هبطتها في اليوتيوب، عملت عليك reaction هبطتها في الكيك، احتراما لك، خاطر ما نحبش ننفلونسي العباد، ما نحبش نبقى في هذاك. لا، راه هذاك كيما الاخر قال لي بيكس باني، راهي يقصد بها باكس باني، هي انطقها بالصحيح bro. يعني فهمتني ولا؟ يوفى الحديث هنا bro، c'est bon، واضح وصريح ال niveau وين ماشي وين يتيح. مادام وصلت اصلا نكومباري في ال track نتاعك انوبس 3 بانوبس 2، ما هي c'est bon، بيع وروح bro، بيع وروح. من سكرت على روحك اللعب، مشيت نظيفة من الاول، مشيت مريقله، ماشي معناها في تحسن ملحوظ يا اخي، مشيت من اسوء الى اسوء. هذاك هي روح الزبد. هذا الراي نتاعي. Track عند ال beef عند بسيكوي، وراي مش محايد، ها باش تقولها انا في بلاصتك انت، باش تبقاش تكسر لي بها في راسي ومسلاني يوجعني اصلا كيما هكا، فهمتني ولا؟ هيك هو راي. بسيكوي ما عنده ال beef. هذه هي كانت ال reaction وكاهو. Thank you very much و thank you صاحب بسيكوام، beat producer نتاع بسيكوام شكون؟ ديابلو اكيد. لا مش ديابلو، جيتو وين دبليو دبليو. كاهو، bye bye، نشوفوكم في ال reaction الجاي يا شباب، سيسر رواحكم.